شربول بيا النعس راح وما لي رجع، والنوم بيا انطفى. إدارتي مشان الله بدي نام. شربول غسان أترجاكم يا أخوان. أنا حابب أخبركم عن حبة العيد. حبة العيد بتطلع بس يكون عندك تصوير MBC، video clip مهم، رايح تعمل شيء كتير مهم بحياتك، مثلا أي شيء مهم تطلع لك حبة العيد هون، حبة عيد هون، حبة عيد هون. والله ما أنا عارف. Bonjour يا أخوان، bonjour. إلي وشربيل. شربيل؟ مين شربيل؟ إلي وشربول، بدي لكم شيء أخير. أنا بعرف إنه أنتم بدكم تعملوا فنانين، وأنا كثير عبالي حاربكم، بس وحياة أمي ما في وقت.